بسم الله، ربنا اصلح شأننا وعمر قلوبنا بمحبتك وزدنا قربا منك يا مجيب الدعوات يا هادي. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، وزينة الحياة بركة الدنيا قال لسيبا، يعني ما عندهاش قيمة. لو تولي تكسب قيمة جناح بعوضة عند الله الدنيا، ما سقى فيها كافرا شربة ماء. فهمت؟ الدنيا عند ربك ما قيمتها؟ هيا انفض عليك ريش الجهل والتجاهل، واقدم على فهم كلام ربك وربنا سبحانه وتعالى. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. نعود حتى نزداد انتفاعا من ترديد وتدبر هذه الآية الكريمة من سورة الكهف، لا كبير.